ومن حلويات العيد ضروري شي حليوه تقليدية بحال المفلحه كاوكاو اللي كيعشقها الكبير والصغير. كنحتاجو كيلو د كاوكاو محمر، كنطحنوه المرة الاولى بوحدو والمرة الثانية مع 400 غرام سنيده ومعلقة صغيرة الزبدة حتى كيولي معلك وكيتجمع بسهولة. بالنسبة للعجين كنحتاجو 600 غرام دقيق، شوية د الملحة، معلقه كبيرة د الكلاصي ونص كاس د الزبدة. كنرملو الخليط مزيان، كنجمعوه بكاس ما زهر. العجينة خصها تبقى قاصحة شوية، كنغطيوها ونخليوها ترتاح شي 30 دقيقة. كنرشو شوية د الفرص وكنسرحو العجين، خصو يكون رقيق شوية. كنديرو حريبل من الحشوه، كندهنو بابيض البيض ونقادوها مزيان. كنفلحو 6 د الفلحات والسابعه كنقطعو. كنبركو عليها الوسط ونقادو الجوانب على هذا الشكل. خاصها ترتاح على الاقل شي 4 ساعات حتى كتنشف مزيان، عاد تندخلوها للفرن على حرارة متوسطه. خصها تبقى بيضة شوية، ما خصهاش تحمر باش واخا تبقى مده طويلة ما تقصحلكمش. من بعد ما كطيب كندهنوها بالناباج او العسل او كتخليوها طبيعية. هاد الحليوه كتجي لذيذة لذيذة بزاف، ما تشبعوش منها. جربوها وبالصحه والراحة.